كل مرة بنتلاقى بحدا بيسألنا شو الأخبار. تابعونا كل نهار 4 الساعة 3 لنتناقش ونتحاور ونسلط الضوء على أهم المواضيع اللي بتخصنا كلنا بتجرد وموضوعية. برنامج شو الأخبار مع حسين هاشم كل نهار 4 الساعة 3 على راديو سينا 102.3 FM. تابعونا لتعرفوا شو الأخبار. تحياتنا لكم متابعينا ومستمعينا من 102.3 FM. معكم حسين هاشم وحلقة جديدة من برنامج شو الأخبار. وأكيد ضيوف جداد اليوم مثل ما موعدين على هذا البرنامج. دائما بيكون معنا ضيوف متنوعين ومختصين بالمجالات اللي نحن بنحكي فيها من خلال هيدا البرنامج. اليوم حبينا نغير شوي بالموضوع هيك كمان لحتى دايما نوسع المعلومات تبع المستمعين تبعنا. موضوع في غاية الأهمية بعتقد، وخاصة في ظل هيدا الجو اللي نحن عايشين فيه في الولايات المتحدة الأمريكية، يتعلق بكيفية البدء بشركة. كيف فيكم تبلشوا شركة تعملوا بزنس، شو هن المستندات أو الدوكيومنتس المطلوبين منكم لحتى تعملوا هيدي الشركة، وأيضا كل الشغلات القانونية اللي لازم تنتبهوا لها لما أنتم عم تبلشوا شركة. ليش قررنا نحكي بهذا الموضوع؟ بالمنطقة اللي نحن عايشين فيها أو بالولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام في كتير هيدي الهجمة مثل ما نحن بنسميها على إنه العالم تفتح شركات. في كتير عالم عم يبلشوا شركات من بيوتهم، حتى بتلاقيهم فتحوا انستغرام بيج أو فيسبوك بيج أو على السوشيال ميديا وسموها وهيك. بس في كثير من الأحيان which is مش غلط by the way، لازم نفتح شركة ولازم كمان يكون عندنا هيدي الأفكار الجيدة، بس كمان لازم ننتبه على النواحي القانونية لكيفية أو الطريقة القانونية السليمة لفتح الشركة وشو هن المستندات اللي لازم ننتبه لها. وأيضا نحن عم نمارس عملنا بهيدي الشركات شو هي العلاقة القانونية اللي لازم ضلية على طول موجودة نحن منتبه لها. موضوع في غاية الأهمية، لازم ننتبه له هذا الموضوع. معنا أساتذة محاميين مختصين في هذا الموضوع، ساعدوا عشرات بل المئات من الشركات أنه تفتح أبوابها، وبعدهم عم بيساعدوها من ناحية المعلومات القانونية. فأكيد اليوم رح يكون معنا الأستاذ المحامي مصطفى حويلي، وأيضا الأستاذ المحامي آدم مرتضى من حويلي مرتضى عن السوشيت موجودين في مدينة ديربون. واليوم هيدا هو موضوعنا. الحلقة تعرض بشكل مباشر، استفيدوا من وجودهم معنا. أي سؤال عندكم إياه فيما يتعلق إذا أنتم حابين تبلشوا شركة أو بلشتوا شركة ريسنتلي أو عندكم شركة، شو هي الشغلات القانونية اللي لازم تنتبهوا لها. حلقة لازم كل واحد منا نستمع لها، وأيضا يدق ويتفاعل معنا ويسأل أسئلة لحتى أنتم تستفيدوا، وأيضا الأشخاص اللي عم يستمعوا لنا يستفيدوا من خبرة الأساتذة المحاميين الموجودين معنا اليوم. ببداية الحلقة ودائما نتشكر الداعمين لهذا البرنامج، كل من فرنتشر كينج موجودين على جوي رود وجرينفيلد، يو اس مزاد الولايات المتحدة الأمريكية للفضة والسبح، اي بي لايتنج سبلايز موجودين بمدينة ديربون هايز، تاكسبرتس لتخليص المعاملات وايضا للتاكس والتاكس والريتيرنز موجودين بمدينة ديربون، العقاري علي بيدون من كيلر ويليام ليجاسي، ماي فيرتشوال اكاديمي، ديربون ادلت اند كوميونتي اديوكيشن، جيفت اوف لايف ميشيغان، وتوب مورجج كومباني اليكس دهينه. للتواصل معنا على الراديو مباشرة رقم التليفون 313-769-6666 313-769-6666. وللتواصل مع مكتب حويلي مرتضى عن السوشيتس للمحاماة والاستشارة مجانية رقم التليفون هو 313-908-6019 هذا رقم المكتب المحاماة والاستشارة المجانية. يعملون في جميع حقول القانون من هجرة ولجوء إلى بزنس، أكيد الكريمنال، الفاميلي لا. أي سؤال عندكم يتعلق بهذا الموضوع دائما فيكم تتواصلوا معهم. وكما ذكرنا الاستشارة مجانية رقم الاتصال المباشر 313-908-6019. هلا فيكم تدقوا على الراديو، الخطوط مفتوحة 313-769-6666. مصطفى وآدم أهلا وسهلا فيكم. أهلا حسين، كيفك؟ قديش مهم هيدا الموضوع اللي احنا عم نحكي فيه اليوم مصطفى أو آدم؟ هيدا البروجرام يعني about starting a business يعني the right way مع business plan و articles of organization يعني they're very very important. Because كتير عالم بيبلشوا business من بيوتهم و they don't register مع الستيت. المشكلة هيك is يعني if صار مصيبة بالبزنس، يعني انت فتحت home delivery للأكل وواحد جاب food poisoning من أكلك، حدا تسمم من الأكل أو شيء. شو بيصير إن if انت ما فتحت a corporation or a LLC هن they can go after you personally. يعني هيدي كلها doing it properly it falls back على protecting yourself from being sued personally. هيدي كتير مهمة هيدي النقطة آدم، لأنه مثل ما حضرتك ذكرت إذا ما عندك شركة وصار في مشكلة أنت باللي ببلشوا ساعتها بيجوا عليك أنت كشخص وعلى أملاكك الشخصية. بس في حين وجود شركة، أكيد هلا بنحكي عن الشركة، ساعتها فيهم يرفعوا قضية على الشركة مش عليك أنت شخصا. فبتضليك أنت حامي حالك
من هذا الموضوع مصطفى؟ ونحن اكيد يعني صراحه انا بدي اعتذر للعالم لانه هيدي توبيك لازم نحن نحكي فيها من فتره. هلا عم بتشوفها كتير انه بس واحد بده يروح يستاجر يعني بنايه او بده يستاجر يعني سويت عاده. هلا قبل يعني هيدي مش مثل بيت كوميرشال اتس ديفرنت مثل ما كان كيف كنا نحكي يعني بالافكشن وبالنفس الشيء. يعني اتس فيري ديفرنت بروسس. هلا عم بيصيروا يعني اللي بدهم ياجروا هالشركات اللي عم بياجروا لك البيلدينج او السويت عم بيسالوا لانت تجيب لهم بزنس بلان لهن يعني هن يشوفوا اذا هن بيقدروا even ياجروك اياها. You know what I'm saying? So عادة العالم بس عم بيروحوا يعني they're trying to go get leases for their buildings or they're being denied لأنه they're not taking them يعني a proper business plan ما عندهم يعني the proper documentation. هيدا كل شيء it's very important especially إذا عندك business where you have a partnership. أهم شيء عم نشوف كتير businesses ما عندهم partnership agreement مع بعض ولا سمح الله إذا بيصير شيء مع يعني أو مع الأشخاص أو مع البزنس عم بيصير في مشكلة بالمحاكم. طيب خلينا ناخذ نقطة ونقطة لحتى المستمعين تبعنا كمان يكونوا معنا على نص الصفحة. أكيد يحل واحد عنده أي سؤال بليز دقوا لحتى تستفيدوا من المعلومات. 313-769-6666 هذا رقم الراديو 313-769-6666. خليني أنا أبلش من البيسكس كما بيسموها من الأول. أنا بدي بلش شركة. أوكي شو لازم أول شيء أعمل؟ انت you have to decide شو الستراكشر تبع البزنس. يعني الهيكلية تبع الشركة. يعني هيدي كلها it falls back على taxes. if انت عندك corporation it has عندها certain tax rules وبدك LLC عندها certain tax rules كمان. يعني هون الفرق بين LLC و INC which is an incorporation. نعم. وفيك نعمل sole proprietorship. أنا I don't advise people to do that because يعني هيدي ما عندك any legal protections. طيب. أول شيء بدنا نفكر بالهيكلية تبع الشركة اللي نحن بدنا نعملها. وهيدا it comes down from a business plan. وهلا as مصطفى قال هودي they're renting للcommercial بدهم business plan because مثل واحد he's renting bed ومع COVID أنت you don't want to rent to someone you're not sure they're going to be there 3 to 6 months. But you want to make sure هيدا space is filled. مش إنه والله يفتح شهر شهرين 3 أشهر وبعدين تضطر تسكر وبعدين you have to تطلع على نظر واحد يجي ياخذ يفتح. So يعني having a good business plan it sets up the structure للbusiness with tax structure شو بدك any insurance you might need. You need هيدا business plan not only to rent you needed to get a loan from the SBA or from the bank. وصراحة it's not hard to make. It's just time consuming. If انت you don't know what you're doing it could seem like a very big project. بس يعني أنا for example I went to business school بالundergrad. So أنا عندي experience بهالشيء. So when نحن بس بلشنا law firm عنا I was able to pretty much decide everything before we ever stepped in front of an accountant to set up the tax structure. وهيدا it's another thing. كتير عالم they want to go to a محامي بس only a محامي or only an accountant to set up their business. بس يعني they benefit from having both. أفضل إنه لأنه ليك خليني لك شغلة في أشخاص لما بدهم يبلشوا شركة يقولوا إنه أنا بدي أعمل لارا أو بدي أعمل شيء خلاص بروح عند accounting المحاسب وخلاص هو بيعمل لي الريجستريشن مع الستيت مع IRS بيجيب لي الدوكيومنتس وخلاص أنا am done. وهيدا you can do that بس يعني if انت فاتح business لحالك you don't need a lawyer to draft any of the documentation because you're the only owner. There's يعني any disputes you're not gonna have any disputes with another person. Any disputes انت عندك بالbusiness you're the only person making the decision. بس يعني if you're going into a partnership agreement مع 2, 3, 4, 5 people more you need a lawyer to draft a very very clear articles of organizations, articles of incorporation, bylaws كمان. The bylaws because they dictate the disputes. يعني وصراحة I think Adam said it perfectly. يعني it's very important وهن ليك صراحة أنا حقولها مثل ما هي. هون بيجيبون كتير بيخبصوا بهالأشياء. يعني بيروحوا عن اكاونت بيوفروا شويه مصاري بس المشكله وين يا حسين مش بس تبلش الشركه وين بس تكون الشركه it's established. ما هونيك when you run into the issues. you run into issues بتكون عندك مشاكل يعني when it comes to يعني dissolution of the business. يعني هيدا it's very common بيكون عندك يعني 4 or 5 partners they're all invested into a business وخيي ما بعرف شو صار البزنس يعني it had to close. How are you going to dissolve it? يعني who's going to get what? يعني what's the best way of closing the business? How do you waive يعني liabilities يعني when you're dealing with a situation? So for example, إذا واحد راح فتح يعني مثل what Adam was saying, just like a food delivery place, okay? هيدي
liability لك can be very big, especially إذا أنت يعني for example when you hired يعني a driver for your business ولا سمح الله عمل حادث وأنت you didn't have him on the paperwork يعني شو بيصير؟ You know what I'm saying? إذا يعني who do they sue? Do they sue your driver personally? Do they sue your company? There's a lot of laws that go into it. The people they're just not updated enough on it. طيب خليني أنا يعني بفوت فيها وحدة وخاصة بدي أشرح شوي للأشخاص اللي هن عاملين بزنس بالبيت يعني لأنه أنا بعتقد يمكن بزنس بالبيت عليه liability أكثر من بزنس فتحه أنت بناية لأنه كمان بتعرض بيتك لحد ما لملاحقة قانونية إذا منك حاطه بالستراكشر المضبوطة إذا ماني غلطان. أول شغلة لما أنا بدي أفتح بزنس بدي أعمل شيء اسمه بزنس ريجستريشن. مع مين بعملهم هودي؟ هيدي أنت يمكن تسجيل البزنس. فيك تروح عن محامي، فيك تروح عن accountant، أنت فيك تعبي الفورم you can send it in yourself. You don't need to go to anyone. أنا مذكر لما فتحنا إديكير ب 2013 طلعت على It's the easy. هيدي it's the simplest part of the process. You mail them a check for $50 وخلاص فتحت البزنس. هذه مع الستيت. مع الستيت بس بتفتح بتعمل شيء اسمه business registration مع الستيت. بعدين ميشيغان شيء اسمه لارا. بعدين هلا after a couple weeks the IRS they send you your employer tax identification number. مش مطلوب منك تبعت شيء للIRS أنت ولا؟ No, the state does it. The state does it. هنا بيبعتوا لك التاكس ID وهون فيك تبلش كل شيء. هيدي it's the simplest part. بعدين but the issue is أسهل طريقة. هيدي مسجلة هيدي أسهل شيء. if حدا إجا لعندي قال لي بدي أفتح بزنس افتح لي البزنس أنا tell him go to an accountant. Because أنت you're gonna pay me more to do it حرام. إذا بس بده يفتح. بس registration go to an accountant. It's gonna be cheaper and صراحة you don't need to pay me that much money to do it. Okay. بعدين بس أنا I would always start with a business plan بالأول. So you figure out because registering is easy but registering the right thing is hard. نحن we ran into that بس فتحنا law firm المكتب عنا because lawyers and doctors and professionals and they can either open a professional corporation or they can open a professional limited liability company. وهيدا that's a conversation أنت you should have with an accountant to see أيها بتضبط لها أكتر. هيدي كمان يعني ركزوا معنا فيها هيدي مستمعينا ومتابعينا حلو واحد بده يحضر الحلقة إنه لما نحن عم نبلش شركة مثل ما قلنا في أنواع يعني في limited liability company LLC في sole proprietorship فاهمين كيف في incorporated اللي هي الإنك وفي different corporations كمان في S corp C corp S corp يمكن شوي عم نفوت بالديتيلز بس كمان لازم نعرف نحن شو هي الستراكشر شو هي الهيكلية تبع هذا البزنس لأنه إذا الفاونديشن صح هيدي على طول لما بنفتح شركة أنا على طول بقول لهم للشباب إذا البيس تبعكم إذا الفاونديشن تبعكم صح لما تبلشوا أنتوا شركة هيدي الشركة رح تنجح ورح تستمر بس إذا الفاونديشن تبعكم غلط هيدي الشركة ما رح تقدر تستمر ما رح تقدر تنجح ما رح تقدر يعني تعمل بدي أكيد بدي أذكركم متابعينا ومستمعينا بإمكانكم التواصل معنا والمشاركة في هذه الحلقة عبر الاتصالات والتعليقات وأكيد الأسئلة مع ضيوفنا الأستاذ المحامي مرتضى والمحامي مصطفى حويلي. رقم التليفون على الراديو هو 313-769-6666 وللتواصل المباشر مع مكتب المحاماة حويلي مرتضى أسوشيتس موجودين في مدينة ديربون والاستشارة مجانية. رقم التليفون 313-908-6019 313-908-6019 أكيد الاستشارة مجانية كما ذكرنا ويعملون في كافة مجالات القانون. طيب بدنا نعمل بزنس بلان هذه بزنس بلان او الخطه تبع الشركه نحن كيف بدنا نشتغل شو الاليمنتس الموجودين بقلبها شو الشغلات اللي لازم تكون موجوده بهالبزنس بلان وهل يا ترى بدنا بزنس بلان معقده ولا فيها تكون simplified. You can do both بس يعني if انت you're applying for a loan the more information عندك يا بالبزنس بلان بتكون احسن because انت you're trying to convince the bank or you're trying to convince the government to give you money. The more information you give them the better. يعني I've helped people with a business plan the biggest thing الpurpose تبع البزنس بعدين الميشن statement what do you want the business to do how do you see it growing in the next 5 to 10 years بعدين كيف عم تشوف البزنس عم يتحسن أو عم يكبر من 5 ل 10 سنوات. بعدين what we go into is the financials. يعني if أنت you're gonna sell أراجيل for example بديابورن أنت فاتح tobacco store you find the cost the average cost for المعسل والفحم وهيك والأراجيل and you guess how much you're gonna need for the first month. يعني but you make a very conservative guess. Educated guess. على inventory. تمام. و the profits you make them you give 3 sets of profits that you expect to make
you do a conservative, you do a liberal, and you do an average between the two. That way it shows the bank or it shows the person you're renting from that you're serious. أنت أخذت الوقت and you found every single possible opportunity to see how much everything's gonna cost and how much you can make in the first couple months. نعم. هذه مهمة كتير هيدا البزنس. تفضل مصطفى، عندك شيء زيادة؟ ما هي أهم شيء ما هو البنوك و all these private loan creditors هن what they want to do is they want to see most importantly where their money is going. إذا أنت بتفوت لجوا وأنت يعني you don't have يعني that much of a name و all you have is a couple thousand to invest, you're asking them to invest in you. That's what it is at the end of the day. هن they're investing in your business. And they expect you need to pay them back. The only way you show that is in the business plan. You need to write where the money is going. First thing they always ask is how much you want from us. قديش بدك منا where that money is gonna go. أيوة. هي. When am I gonna get it back? Exactly. ما هي. So the business plan is gonna مثل ما قال آدم كل شيء بده يكون بقلبه. يعني how much of the money أنت اللي عم تستعاره حيروح على الانفنتوري. إذا أنت you're gonna hire workers, what are the positions حيكونوا? How much are you gonna pay them? How much are you paying monthly for your lease? So the bank has an average cost of how much they need to give you, and based on the business plan, they'll decide. That's why it's so important. Then the business plan will tell the loan institution if they should give you the loan or not. Or if you don't have a business plan, you're likely to be denied. Unless you have a co-signer that has a lot of money. ما هي المشكلة. That's why a lot of people إذا هن بدهم يفوتوا لحالهم على البزنس, you always see them with a partner لأنه they can't get approved for a loan by themselves. So they have to find a private investor to put their name on the loan. مهم كتير هي النقطة. وقصة البزنس بلان كمان كتير مهمة. إن كان من ناحية تعمل بلش صح من ناحية الهيكلية تبع الشركة, أو أيضا من ناحية إنه إذا أنت بدك قرض لحتى تقدر تفتح هذه الشركة, لحتى تشتري انفنتوري, يعني لحتى تستأجر, لحتى تعمل ريموديلنج. يمكن أكيد بدك لتسي أنت عم تفتح بمحل, أكيد بدك تعمل استثمار بهالمحل, تحاول يصير بطريقة يعني فيك أنت تبلش فيه, كان براندينج أو بدك تحط ساين أو شيء, هذا كله بيكلف مصاري. فلحتى تكون فرصك أحلى لحتى تحصل على قرض أو لون من إن كانوا من بنك أو من مؤسسة مالية, دائما لازم يكون عندك بزنس بلان بيحسن لك أكيد هيدا الموضوع. طيب خليني أخذ أول بريك لأن بحلقتنا اليوم. قبل ما نروح على البريك بحب أذكركم بضيوفنا لليوم, المحامي مصطفى حويلي والمحامي مرتضى. أكيد بيعملوا بأكثر من شق بشقوق القانون, بيقدروا يساعدوكم فيه, إن كان من ناحية الهجرة واللجوء أو من ناحية البزنس والشركات, من ناحية أيضا الإخلاء والإفكشن فيهم يساعدوكم, من ناحية المشاكل العائلية والجرائم وكل هذه المواضيع. الاستشارة مجانية. رقم التليفون للتواصل معهم هو 313-908-6019 313-908-6019. رح ناخذ أول بريك لحلقتنا باليوم, وبعد البريك نكمل حديثنا وحلقتنا المباشرة من برنامج شو الأخبار معي أنا حسين هاشم. مزاد الولايات المتحدة للفضة والصبح. جميع منتجاتنا مصنوعة يدويا من الألف إلى الياء أو منطقات باليد أو من التحف والأنتيكة النادرة. مصادرنا متنوعة من البحرين حتى مصر والعراق وصولا إلى إيران وتركيا. نحن نضع في خدمتكم فقط الأحجار الكريمة الطبيعية, ولا مكان للغش عندنا. للاتصال 208-856-8658 أو تابعونا على صفحتنا على الفيسبوك @US مزاد. للأناقة والرقي عنوان. نزين بيتكم بالتميز والفخامة. مفروشات الملك فرنتشر كينج, جودة عالية بأسعار مخفضة ومدروسة. تنزيلات 30% على كافة المفروشات. دفع بالتقسيط من دون فوائد. نو كريدت تشيك, بالإضافة إلى تخفيضات 40% على السجاد. زورونا الآن 15510 جوي رود ديترويت. هاتف 313-397-2003. IB Lighting Supplies, متجرك الأول إن كنت تبحث عن إضاءة مميزة للمباني السكنية والتجارية, بالإضافة إلى الثريات الفاخرة المصنوعة من الكريستال بتصاميم عصرية وأسعار مدروسة. IB Lighting Supplies بإدارة عماد بوسي. زورونا الآن. هاتف 313-438-6516. العنوان 22325 West 1 Avenue, ديربون هايتس. حابب تشتري بيت وعم بتدور على مين يساعدك؟ كنت عامل بانكربسي أو عندك لو كريدت سكور؟ جاي على البلد جديد أو دخلك محدود؟ لا تفكر ولا تحتار, لك المشكلة وإلها حل, خصوصا مع خبير القروض العقارية علي دهيني. خبرة ودقة ومصداقية, وبالنهاية ما بتلاقي إلا قرضك معك ومفتاح بيتك بجيبتك. Top Mortgage Company, you dream it, we achieve it. 313-2474844 or 248
حامل هم الضرايب وعندك أسئلة كتير واستفسارات؟ مش عارف لوين تروح ولا مين تلجأ؟ لا تفكر ولا تحتار، تكسبرت حدك ومعك لنساعدك تعبي على الضرايب بسهولة وبلا وجعة راس، وبنحصل لك أفضل عائد ضريبي. ما إلك إلا تزورنا وما تحمل هم شي. سكور الإعلان محصل على $50 خصم على أي من خدماتنا. العنوان 23916 ميشيغان أفنيو ديربون. هاتف 877-717-1040. للدقة والثقة عنوان تاكسبرت لكم أفضل خيار. مضيع مفتاحك وعم بتفتش عليه؟ ما عم تقدر تلاقي بيت أحلامك؟ بدك تغير بيتك وتعرضه للبيع؟ تعبت انت وعم بتفتش على بيت للأجار؟ ما إلك إلا العقاري علي بيدون. أكيد شو ما كان طلبك عنده. اتصل هلأ وما بتكون إلا رديان. علي بيدون كيلر ويليامز ليجاسي. هاتف 313-598-5100. تتطلع للحصول على الشهادة الثانوية أو قررت أخذ خطوات جديدة نحو مستقبل مشرق؟ ما عليك إلا الاتصال بماي فيرتشوال أكاديمي. الدراسة والمعدات مجانية. البرامج المعتمدة تلبي معايير الدولة. دورات مريحة متاحة على مدار الساعة طوال أيام الأسبوع. تعليم شخصي من معلم وموجه. اتخذ قرارك وانضم إلينا الآن. 878-203-8519. آب هو شهر توعية المتبرعين من الأقليات، وهو كذلك وقت للتعرف على أهمية التبرع بالأعضاء والعين والأنسجة وتوحيد أصواتنا لإنقاذ الأرواح. ألا وهناك حاجة ماسة في مجتمعاتنا لذلك، حيث أن الكثير من الأشخاص يموتون بسبب انتظارهم على لوائح طويلة لعملية زرع قد تنقذ حياتهم. وبما أننا في مجتمع متعدد الثقافات فإن الحاجة لذلك أكبر. الأمر ليس بالمعقد، كل ما علينا فعله هو توعية من حولنا سواء أفراد عائلتنا أو أصدقائنا. انضم إلينا وساهم في إنقاذ حياة الكثيرين. golm.org/let's start. بدك تقدم على الجنسية ولغتك ضعيفة؟ بدك تنخرط بمجتمعك وتقوي لغتك الإنجليزية؟ مدارس ديربون العامة بتقدم لكم دورات تعليمية للغة الإنجليزية. فيكم تحصلوا على الشهادة الثانوية أو ما يعادلها أو الحصول على شهادة الGED. الدورات بتتضمن صفوف صباحية، صفوف مسائية، وبأكثر من موقع بديربون، وحتى الصفوف متاحة للمدن القريبة كمان. للتسجيل الاتصال بديربون Adult and Community Education 313-827-1900. وبنرجع لكم متابعينا ومشاهدينا من قناة الأخبار وحلقة مباشرة مع ضيوفنا في الاستوديو الأستاذ المحامي مصطفى حويلي والمحامي مرتضى، وحديث عن الشرك من ناحية تأسيس الشرك والمستندات المطلوبة والطرق القانونية لتجنب أي مشكلة قانونية يمكن أن تحصل. دائما فيكم تتواصلوا معنا على المكتب حويلي مرتضى على السوشيال. موجودين أيضا على السوشيال ميديا إذا بتحبوا تتابعونا على فيسبوك وإنستغرام. دائما بينزلوا بوستس وفيديوهات بيشرحوا فيها عدة مواضيع تتعلق ب وأيضا الويب سايت. هلا من على الويب سايت مواضيع تتعلق بعدة محاور قانونية. أنا شخصيا متابع الصفحة لأنه معلومات كتير مهمة. على فيسبوك وعلى انستغرام حويلي مرتضى على السوشيال. مش هيك؟ لا اليوزر نيم HMA Law Group. HMA Law Group. والويب سايت شو الويب سايت؟ عندنا www.hmalawgroup.com. هونيك فين يطلعوا يعبوا free consultation. They can just put it there. توصلنا الايميل هن بدهم consultation ونحن we'll call them دغري we'll set everything up. HMAlawgroup.com. It's very simple. Yeah. وبحب يتواصل معنا على رقم التليفون. رقم التليفون للاستشارة كمان مجانية 313-908-6019 313-908-6019. طيب خلينا نكمل بموضوعنا، موضوع في غاية الأهمية. أكيد أيضا بحب يتواصل معنا على الراديو. نحن مستمرين في هذه الحلقة المباشرة. رقم التليفون على الراديو هو 313-769-6666 313-769-6666. طيب حدثنا نحن انه بدنا نبلش شركه، مش هيك؟ هلا ادم كيف بننقي نحن between LLC incorporated هيك شغلات؟ شو الشغلات اللي لازم نطلع عليها لنقرر شو بدنا نحن؟ يعني the most important thing is what kind of tax protections بدك or what kind of legal protections بدك, because they offer different sets of protections. بس يعني the requirements for what you have to do every year with either one is different كمان. يعني the incorporation you have to have bylaws and you have to have, you know, technically you have to have a shareholders meeting even if you're the only shareholder. With LLC يعني it's more free flowing, it's more شو بيقولوا elastic in your needs. يعني you can use it for pretty much everything. With LLC it comes with one thing but tax. It can either be taxed as a corporation or as a partnership/membership. يعني either taxed through where the partners in there they get taxed for the income of the business, or it can get taxed
as a corporation, which means the corporation gets taxed individually, وعلى payroll تبعك from the corporation until you get taxed individually. So it's the most important thing when deciding what to do. You have to decide one, what legal protections بدك, و two, what kind of tax structure بدك. ما تحكي كل العالم بتفكر فيها بهذه الطريقة صراحة. أنا مقلال عم تحكي عن هذا الموضوع، إنه عم تحكي أنت بدك تفكر بشغلتين لما أنت عم تنقي إذا LLC ولا incorporated ولا أي نوع شركة بدك تعمله. نحن يجي لما نروح نفتح شركة بنقول له الأكاونتنج افتح لنا شركة. بس ما بنتحدث إنه ليش هيدا هو نوع الشركة اللي نحن فتحناها. عم تحكي حضرتك على في شغلتين بدنا ننتبه لها نحن لما عم نفتح هذه الشركة. أول شيء المنحى القانوني للشركة، وثاني شيء منحى التاكسز من ناحية الضرائب، وهيدي نقطة كثير مهمة باي The second one especially لأنه بتحسوا فيها لما بتروحوا بتعبوا على الضرائب. مظبوط. صدقوني هودي كلهم هودي المليارية والمليونية هودي they have money لأنه عرفوا كيف يستعملوا tax codes وكيف يستعملوا الضرائب وكيف يأسسوا الشركة وكيف ينقوا أي نوع شركة هن بيعملوها. فكتير مهمة هيدي قصة الضرائب، مش كتير عالم تنتبه لها هيدي. The difference between أنا وياك and a millionaire حسين is the millionaire not only has a very good accountant, they have a very good tax lawyer. tax lawyer بيطلعوا على tax codes وعلى الشغلات. نوع كتير مهمة هيدي النقطة. وهيدي بتحسوا فيها لما بتروحوا تعملوا الضريبة. فإذا بتلاقوا حالكم عم تدفعوا ضرائب أكتر من غيركم، let's say أنت وحدا بتعرفه اثنيناتكم عندكم كافي شوب، فمن كيف وإذا هو عم يدفع ضرائب أو أكتر منك أو أقل منك، أو هو عم يعمل إنكم أكتر منك، أوكي، أو أقل منك، أو هو أو هي عندهم التاكس عاملينه مزبوط، يعني عاملين الشركة بطريقة مزبوطة. كمل بهذه الفكرة بليز. يعني هيدا like you said, especially هون في Dearborn, they don't think about the taxes up front, and they think about the taxes when it comes time to pay it. Every April, that's when taxes enter the minds of the community. But يعني, and everything that you do, you need to have the taxes up front. Because نحن, I don't know what أنت you studied undergrad. أنا رحت على business school. In the financial area of it, هن بيقولوا for a business to maximize their tax shield, they want a 33% tax on all their profits, because هيدا 33%, because هيدا tax shield you get to deduct it from the income you make. So هيدا, that's why anytime anyone they come and they tell me they're like I want to open a business, I tell them go see an accountant, figure out what structure أنت بدك إياه, because the accountant is going to know better. صراحة أنا عندي background بالfinance والbusiness, وأنا I'm a business, I do a lot of business law, بس يعني I don't know the tax. أساسك business أنت. 100%. بس I don't know the tax code like a CPA. مظبوط. So what we do, we have a couple accountants, including our very own accountant. We have a list of them. We tell be Dearborn, and we tell them these are people we know they do good work, and we know they'll take care of you, and we send them to those accountants. Yeah, essentially when somebody comes into our office, for this kind of legal work, we give them a device plan. يعني نعطيهم plan من أولها لآخرها. يعني from starting the business, نعطيهم كمان business plan. We'll draft all the various documents you need, the partnership agreement, the articles, everything. وفوق on top of all of that, نحن we have personal contacts with accountants in Dearborn that specialize in business structure. And that comes with the package, and بعطوا على the accountant. That accountant becomes the accountant for their business if they so to accept that accountant. And we sell it as a big package, and it's alhamdulillah. I mean, it's very beneficial for the businesses in Dearborn. نقطة كتير مهمة. يعني أنتم مثل one stop shop. Yes. بيجي لعندك الشخص أو الحدا بيقول لك أنا بدي أعمل business، أنت بتعمل له A to Z. يعني بيطلع من عندك خلاص كل شيء خاصه بالبزنس من ناحية كل شيء خالص. يعني رايح ومش بس خالص، عنده الفاونديشن المضبوطة. عنده الشغلة المضبوطة. لكن كتير بنسأل أنا قصة النون بروفيتس. أنتم بتعملوا non profits كمان؟ We've done one. Okay. Yeah, هلا نحن حدا بده يعمل non-profits, can we refer him to you guys? Yes, of course. هلا like I said, وكمان هيدا it's more important لأنه non-profits كمان they require a special accountant. Not just any accountant can go and take care of it. يعني it has to be very special. لأنه non-profits هن they ask for grants. لأنه هن because they are a non-profit, so they so they're eligible to get loans from the government that other companies can't. And so we would walk them through the process, and we would send them to the accountant that can help them get those grants as well. حلو. Yeah. شو كمان اللي بده يبلش non profit في تواصل معهم كمان فيني يساعدوكم بهذا الموضوع. 313-908-6019 313-908-6019 الاستشارة مجانية. بحب يتواصل معنا على الراديو مباشرة على 102.3 FM. رقم التليفون 313-769-6666 313-769-6666.
شو هن الدوكيومنتس اللي بيجوا مع الشركه لما انت عم تاسس شركه؟ اسسنا الشركه شو في دوكيومنتس لازم نحن ننتبه لها؟ if انت فاتح corporation انت you need articles of incorporation and you need bylaws and you need the document. بس يفكروا بالبايلاز بيفكروا نون بروفيت حتى الفور بروفيت كمان بدها بايلاز كلهم بدها بايلاز especially only if عندك partners. if انت لحالك بالبزنس you don't need bylaws because انت you can work things out لحالك you don't because انت you're the president the vice president the secretary or treasurer who's gonna say no بالmeetings you're gonna have بس يكون في شريك you need bylaws yeah 100% because especially if you decide to do a corporation with a partner مع شريك they're 50% owners and they own 50% of the shares بالbusiness so يعني you can't do a one person decides the entire business unless انت articles of incorporation you both agree you own 51% of the shares بعدين you can do whatever you want but المشكلة is what happens if the business partner تبعك he's not unhappy who he owns 49% of the business who what he can do is he can sell his shares in the business and if you don't have ways of dealing with that it's going to have to go to court so instead of paying a محامي up front to draft bylaws for disputes you got to pay a محامي to represent you in court. Well, coming even more important than that, Hussein, not only do we specialize in beginning the business ما عندك when يعني okay قول إنه يعني something goes wrong مش بس هيك يعني even when things don't go wrong يعني إذا عندك واحد يعني he came to us they did a business plan they went ahead and they got approved for the loan then they found a building well what happens whenever you get a building you have a lease you have to review you have to negotiate with the landlord and there are different things that for example you want something specific in your store and the landlord doesn't want that you need a lawyer to discuss these things ما هي so a lot of people unfortunately they do this by themselves واخر شيء غلط يمكن بالبيت هيك انا بالبيت بسامحكم اذا ما عملتوش مع محامي لانه اوكي اتس فاين قديش رح يكون المشكله يمكن بس لازم تعملوا ليس اجريمنت للبيت بس لما واحد يكون عم يفتح شركه ومكلف آلاف الدولارات ليفتح شركة وبده يروح يوفر له $1,000-2,000 عشان ما يحكيش مع محامي هيدا غلط ومش بس هيك on top of all that حسين إذا أنت نحن we've talked about many times كيف lease agreements بالresidential كيف هن خيي take that multiply it by 100 the commercial lease agreements are very hard on tenants تخيل إذا واحد he missed one payment by 7 days they're allowed by law to accelerate the entire lease payments for the next 3 years فين دفعك دفعة واحدة and so people don't know that. It's very important that you have a lawyer at the very minimum review these agreements and at least try to negotiate a better deal for you. راجع lease agreement اللي أنت عم تعمله للbusiness. I'll give you an example. نحن a few months ago we got hired by a company to review a lease. Okay, and every lease agreement بحطوا لك الclause اسمه default. in what situation أنت do you default. إذا تخلفت عن الأجر. وعندهم هن بيقولوا إنه okay إذا for example أنت you missed a payment by 7 days هيدا it's considered a default. Do you know what they had in the lease agreement? They had إنه نحن عنا هالparking lot هون لإلكم. إذا أنت you park in another parking lot on this plaza that's considered a default. والله. تخيل إذا أنت you had an employee it's his first day عمل mistake he went and he parked in another lot وعارف landlord he can by law he can take you to court for a default. لهالدرجة إنه they're very strict agreements إنه you need a lawyer to review that ونحن we didn't review it for this person he would have never caught that. طيب خليني أخذ واحدة كمان بقصة موضوع البارتنرشيب لما بيكون في شركة بين لما يكون 2 أو 3 أو 4 فايتين شركة وهذه بتصير حتى أنا شفت business models وين أوكي في main owner بس في different locations بكل location في شريك معه بهذه اللوكيشن كيف بتصير قصة البارتنرشيب الشراكة بين أشخاص؟ هيدي would be you wouldn't be able to do a partnership هيك. نحكي عن basic partnership. نحكي هلا عن 2 بدهم يفوتوا شركة مع بعض. Let's say. كيف بتصير هيدي؟ شو بتعملوا بيناتهم؟ على شو لازم يتفقوا exactly؟ هن they have to decide on everything. What the name of the business, the point of the business, how much money you want to spend on things. The biggest issue مع partnerships is both partners they have different ideas of where they want the business to go. So I always recommend if you're going to go into a partnership because you don't even need to register with the state with the partnership. Just by operating 2 people 1 business that's automatically the Partnership Agreement Act of Michigan automatically gives you some structure بس if انت فاتح partnership I would recommend an incorporation or LLC one of the two واحد من الاثنين أو LLC أنا I highly recommend LLC for a partnership because the good thing about it is you can branch it off كمان Okay. شو هي أي واحدة you can branch it off? The LLC. So LLC what you can do is you can put another LLC as a partner بالbusiness. تمام. خلينا ناخد اتصال معنا أبو بلال تفضل. مرحبا أستاذ حسين. يا أهلا وسهلا حبيبي يا أهلا وسهلا. ولا ضيوفك الكرام. سؤالي أنا إذا الواحد يفتح بيزنس
ما هو الأفضل بيزنس ولا كوربريت؟ لأنه أيام في عالم بتقول يا ريت فتحت بيزنس أو يا ريت فتحت كوربريت. نصيحتي من المحامي ما هو الأفضل؟ شو قصدك بزنس ولا كوربريت؟ يعني قصدك يعني ولا كوربوريشن يا اوكي. هلا عفوا شو اسمه الكريم ابو بلال؟ نعم. كيف اخي مصطفى معك؟ الحمد لله. علين. ابو بلال، يعني ليك هيدي بهالسيتويشن لازم نحن نقعد معك ولازم نشوف شو هو البزنس اللي بدك تبلشه، اذا عندك بارتنرز ولا ما عندك بارتنرز، وانت شو ناوي تعمل بهالبزنس. من هونيك نحن بنقدر نقول لك اي هي يعني الطريقه يعني يعني the most beneficial for you. يعني فينيش قاعد واقول لك انه الكوربوريشن هيدي تسوي تو جو 100%، كله حساب على شو اللي بدك تعمله. كيس تو كيس بيسس 100% يعني حسب كل واحد حسب يعني مثل ما عم تحكي مصطفى لحالك. يعني الكوربريت نقول انه سيلف امبلويي يعني حدا سيلف امبلويد لحاله بالبزنس ما معه شركه. نعم. تفضل آدم. أنا I would recommend S corporation. S corporation. نعم. إذا بدك ريحك أكتر، أنا شركتي بلشت LLC وعملتها S corporation. يعني usually S corporation لما تكون لحالك self employed usually هي أفضل من غيرها حسب معلوماته، أكيد حسب ما عم بيقول المحامي آدم مرتضى كمان. يعني it's tax different than a regular corporation وعندك all the benefits of a LLC مزبوط. مع protections تبع الcorporation. Exactly. مزبوط. أوكي أستاذ حميد، أنا بشوفك إن شاء الله ونعمل discussion. أكيد فيك تتواصل معهم، والحلو إنه استشارة مجانية يعني إنه ففيك تتواصل معهم وبيقدروا يساعدوك بالموضوع إذا على رد. يسلم. يا أهلا وسهلا أبو بلال. أكيد رقم التليفون للتواصل مع مكتب المحاماة حويلي مرتضى وأسوشيت، المحامي مصطفى حويلي والمحامي آدم مرتضى، هو 313-908-6019 313-908-6019. ومثل ما كنا عم بيقول لكم هلا لما خلال الاتصال اكيد بتشكر لابو على اتصاله. دائما ما في يعني ستريت انسر، يعني في بدهم يقعدوا معكم ليشوفوا انتم شو بدكم اكزاكتلي، شو الحاله، يختلف الموضوع من حاله لحاله. عشان هيك دائما بقول لكم تستفيدوا من الاستشاره المجانيه لحتى تقدروا تعرفوا الطريق الصواب لانتم الشغلات اللي براسكم. مره ثانيه 313-908-6019 هذا هو رقم التليفون. بدي اخذ بريك الاخير بحلقتنا لليوم من برنامج شو الأخبار. دائما فيكم تحضروا هذه الحلقات على قناتنا على اليوتيوب وأيضا الويب سايت الخاص فينا، وكل البرامج اللي نقدمها نحن فيكم تتابعوها من خلال منصات التواصل الاجتماعي فيسبوك انستغرام تويتر تيك توك ويوتيوب، وبتكتبوا بالعربي شو الأخبار أو بالإنجليزي واتس أب ميديا نتورك. فأكيد نتمنى منكم تتابعونا على وسائل التواصل الاجتماعي. بريك وبنرجع. مزاد الولايات المتحدة للفضة والصبح. جميع منتجاتنا مصنوعة يدويا من الألف إلى الياء أو منطقات باليد أو من التحف والأنتيكة النادرة. مصادرنا متنوعة من البحرين حتى مصر والعراق وصولا إلى إيران وتركيا. نحن نضع في خدمتكم فقط الأحجار الكريمة الطبيعية ولا مكان للغش عندنا. للاتصال 208-856-8658 أو تابعونا على صفحتنا على الفيسبوك US مزاد. للأناقة ورقي عنوان نزين بيتكم بالتميز والفخامة. مفروشات الملك فرنتشر كينج جودة عالية بأسعار مخفضة ومدروسة. تنزيلات 30% على كافة المفروشات. دفع بالتقسيط من دون فوائد. No credit check بالإضافة إلى تخفيضات 40% على السجاد. زورونا الآن 15510 جوي رود ديترويت. هاتف 313-397-2003. IB Lighting Supplies متجرك الأول إن كنت تبحث عن إضاءة مميزة للمباني السكنية والتجارية، بالإضافة إلى الثريات الفاخرة المصنوعة من الكريستال بتصاميم عصرية وأسعار مدروسة. IB Lighting Supplies بإدارة عماد بوسي. زورونا الآن. هاتف 313-438-6516. العنوان 22325 Westbourne Avenue ديربون هايتس. حابب تشتري بيت وعم بتدور على مين يساعدك؟ كنت عامل بانكربسي أو عندك لو كريدت سكور؟ جاي على البلد جديد أو دخلك محدود؟ لا تفكر ولا تحتار، لك المشكلة وإلها حل، خصوصا مع خبير القروض العقارية علي دهيني. خبرة ودقة ومصداقية، وبالنهاية ما بتلاقي إلا قرضك معك ومفتاح بيتك بجيبتك. Top Mortgage Company, you dream it, we achieve it. 313-2474844 or 248-841-4000. حامل هم الضرايب وعندك أسئلة كتير واستفسارات؟ مش عارف لوين تروح ولا مين تلجأ؟ لا تفكر ولا تحتار، تكسبرت حدك ومعك لنساعدك تعبي على الضرايب بسهولة وبلا وجعة راس، وبنحصل لك أفضل عائد ضريبي. ما إلك إلا تزورنا وما تحمل هم شي. سكور الإعلان محصل على $50 خصم على أي من خدماتنا. العنوان
23916 ميشيغان افنيو ديربون. هاتف 877-717-1040. للدقة والثقة عنوان تاكسبرت لكم أفضل خيار. مضيع مفتاحك وعم بتفتش عليه؟ ما عم تقدر تلاقي بيت أحلامك؟ بدك تغير بيتك وتعرضه للبيع؟ تعبت انت وعم بتفتش على بيت للأجار؟ ما إلك إلا العقاري علي بيدون. أكيد شو ما كان طلبك عنده. اتصل هلأ وما بتكون إلا رديان. علي بيدون كيلر ويليامز ليجاسي. هاتف 313-598-5100. تتطلع للحصول على الشهادة الثانوية أو قررت أخذ خطوات جديدة نحو مستقبل مشرق؟ ما عليك إلا الاتصال بماي فيرتشوال أكاديمي. الدراسة والمعدات مجانية. البرامج المعتمدة تلبي معايير الدولة. دورات مريحة متاحة على مدار الساعة طوال أيام الأسبوع. تعليم شخصي من معلم وموجه. اتخذ قرارك وانضم إلينا الآن. 878-203-8519. آب هو شهر توعية المتبرعين من الأقليات، وهو كذلك وقت للتعرف على أهمية التبرع بالأعضاء والعين والأنسجة وتوحيد أصواتنا لإنقاذ الأرواح. ألا وهناك حاجة ماسة في مجتمعاتنا لذلك، حيث أن الكثير من الأشخاص يموتون بسبب انتظارهم على لوائح طويلة لعملية زرع قد تنقذ حياتهم. وبما أننا في مجتمع متعدد الثقافات فإن الحاجة لذلك أكبر. الأمر ليس بالمعقد، كل ما علينا فعله هو توعية من حولنا سواء أفراد عائلتنا أو أصدقائنا. انضم إلينا وساهم في إنقاذ حياة الكثيرين. golm.org/let's start. بدك تقدم على الجنسية ولغتك ضعيفة؟ بدك تنخرط بمجتمعك وتقوي لغتك الإنجليزية؟ مدارس ديربون العامة بتقدم لكم دورات تعليمية للغة الإنجليزية. فيكم تحصلوا على الشهادة الثانوية أو ما يعادلها أو الحصول على شهادة GED. الدورات بتتضمن صفوف صباحية، صفوف مسائية، وبأكثر من موقع بديربون، وحتى الصفوف متاحة للمدن القريبة كمان. للتسجيل الاتصال بديربون Adult and Community Education 313-827-1900. وبنرجع لكم في هذه الحلقة المباشرة من برنامج شو الأخبار. معي أنا حسين هاشم من قناة شو الأخبار. دايما فيكم تتابعوا حلقاتنا كما ذكرنا لكم على يوتيوب وعلى الويب سايت www.whatsappmedianetwork.com. معنا بالاستوديو مستمرين نحن وياهم تقريبا من بعد 10 دقائق المحامي مصطفى حويلي والمحامي آدم مرتضى من حويلي مرتضى أند أسوشيتس، وحديث عن الشركات وتأسيس الشركات والشغلات القانونية والمستندات القانونية اللي بتيجي مع هذا. قبل ما انتقل لشغله ثانيه تتعلق بهذا الموضوع، لما بيكون في شركه بالشركه كيف بيصير في يعني انه هل ترى لما انتم بتاسسوا الشركه بتحددوا انه هاو ديسيجنز بيتاخذوا، كيف بيتاخذوا قرارات، واذا صار في ديسبيوت او مشكله كمان كيف بينحلوا؟ هذا البايلاز هو بيحاولوا يحطوا بالبايلاز. سو بالبايلاز لما تبلش الشركه، مش بعد ما تبلش الشركه. No, you can do it after. بس كمان after يعني اصعب لانه بلشت. ما هي هيدي المشكلة we run into in Dearborn because everyone عندهم the next great idea they run to their accountant, they open the business, بعدين they decide to bring in partners, then the problems start. ما هي المشكلة. when you do the bylaws after the business is established, you're forced to have these conversations مع البارتنرز بعد لما بلشتوا البزنس. ويعني you run into the risk of you guys might not have the same ideas, or you might, so it's better to discuss it before. هلا I'll tell you this, and this is a known thing. Every successful business keeps an attorney on retainer. And this is not only يعني just to يعني prevent liability, but it's يعني it means إنه all the successful business بيخلوا يعني بيخلوا مصاري with their lawyers to it stays in the lawyer's trust account to do legal work for them when it comes up. Well, the most important ones you're going to deal with is problems amongst يعني the members of the business. يعني if there's a dispute with profits or there's a dispute with يعني selling your shares. مختلفين على الربح أو مختلفين إنه حدا منهم بده يبيع الشيرز تبعه. This will save you a lot of money لأنه عادة what's going to happen is you're just going to go hire a lawyer if you don't have one, and you're going to go to court right away. وإذا already عندك محامي مع الشركة, that means everyone has consented that this lawyer is going to be for the company. That means المحامي في دق لهم لكنهم قاعدون and they can mediate something. Try to make it work. They can fix it and it will save them a lot of money and a lot of time, and it can save the company. ما هي المشكلة. لأن في كثير أحيان بيختلفوا الشركة بتضيع الكمباني. Yes. تفرق مثل ما بيقولوا عندنا بالعربي. ما هي ما unfortunately especially هون بديربون a lot of the businesses we represent بيجوا لعنا بس بيكونوا فايتين بالحيط. يعني in all of this when we listen to the story and we're ready to help them out, we realized a lot of the كل هالمشاكل خيي they were all preventable. عشان هيك عم نعمل الحلقة. ما هي العالم تنتبه لهيدي الشغلات. a lot of the ببلشوا صح. ما هي إذا بلشنا صح
you prevent حليت نص المشاكل اللي حالك يا مثل ما هي 80% of the businesses that we help out legally their problems were always preventable والله always preventable يعني 80% من المؤسسات اللي انتم عم تساعدوها بالقضايا تبعهم حاليا 80% منهم يعني حالاتهم كانوا بينحلوا لو في بلشين مزبوط. هي مش بس هيك لو يعني لو كانوا حاطين محامي من قبل من لو اول ما بلشوا you would have saved a lot of money and a lot of time. Okay. A lot of money and a lot of time. So that's the thing يعني هول هالbusinesses a lot of them are very successful but they're successful in the wrong ways. يعني and a lot of them يعني their success start to go down because they don't do it properly from the beginning. مزبوط. Oh that's very important. مزبوط عم تحكي بعيد قوي. طيب هيدي فيما يتعلق بقصة الشركة بقصة أهمية وجود محامي للشركة بشكل عام خصوصا لما بيجي الموضوع للبزنس آدم شو أهمية وجود محامي عم بيعطي استشارات عم بيعطي advice للبزنس when the business needed. So أنا in law school I worked for Blue Cross the Office of General Counsel. How did big businesses the ones multi-billion dollar businesses إن عندهم a part of the business structure just lawyers. تمام. The general counsel it's a position they put them in the C-suite. Okay. So any disputes at the top level they go through the office of general counsel and they mediate it for the company. تمام. وهيدا المحامي للbusiness doesn't just represent the business. The business can have them represent the individuals because sometimes what happens is let's say you decide to open عندك sandwich store. You decide to open one up in Canton. And then there's a dispute with one of your partners with landlord. The company can contact the lawyer and be like, I need you to fix this for us. And then they go and they negotiate with the landlord on behalf of the partner. So if انت عندك a business وعندك an ambitious growth plan يعني انت you want to grow the business. بدك توسعه. Yeah. It's important to have a lawyer because any successful business they deal with legal problems 100% of the time. Yes. I know this personally. Baye, he's owned a business. Sorry, 35 years. Khali, he's owned multi-million-dollar businesses. And he has multiple lawyers that he calls. عنده محامي if anyone decides to go after him. وعنده محامي للشركة. Hello. So يعني I don't know anyone more successful than Khali. So he always told me it's important to do things the right way. One of the big things he's like it's important to have a very good accountant and a very good lawyer. ويعني just يعني and we could just keep it locally. يعني I'm sure انت how many contractors هون بديرهم بالضبط they all have their own companies. Do you know how many cases we've had? مش الcontractor هو عنده شغيلة they'll go to a house they'll either mess something up or they'll do something wrong بعدين بيجوا لعنا بيقولوا hey my company is being sued بس أنا ما خصني أنا هو الكونتراكتور اللي عمل المستيك. هو الشغيل اللي ما هي this is why you need to have an attorney because these are the kinds of things that are preventable. في كتير لما بنقول نحن شركة أو بزنس في كتير أشخاص بفكروا إنه هني منهم مشمولين بالموضوع وهذه مثل حلو قلته أنت الكونتراكتور اللي هني بيزبطوا برمادة. It's the most common one. هذه شركة. ما هي شركة. بدون شركة فاهم كيف؟ أوبر ولفت وهودي مش كمان لازم يفتحوا مثل شركة أو شيء ولا كيف بتكون؟ لا هي 1099 أو شيء. هي independent contractor بس يعني construction. اللي بيشتغلوا مع أمازون عندهم كمان. تبع delivery تبع أمازون برايم بس even them يعني even لهالدرجة إذا هن لا سمح الله بيصير شيء أو بيعملوا حادث سيارة أو they get into it with like one of the people delivering who's going to cover them? The attorneys from Amazon. And that's how it works. They're not going to come to us if they work for Amazon. Yeah, the biggest thing is it's Mustapha al construction. It's the biggest issue with businesses. Because يعني أنت general contractor you're not going to do the plumbing, you're not going to do the electric, but جيب واحد whose specialty is that. Or how did their subcontractors? The biggest issue is if أنت general contractor you're subcontracting how to small jobs to other contractors, and if something goes wrong, the homeowner is not going to sue the subcontractor. They're going to sue you. So having a lawyer ready, especially because we have previous clients, they run into an issue, they call us, and they need something done soon. When we have a full plate already, we have to charge more because we have to put everything else on the back burner or work more hours than we're comfortable doing. But if you have us on retainer, all you need to do is pick up the call. We already have the money. When you have an attorney on retainer, they're always readily available. Always. So that's why Mustapha it's good. Every successful business عندهم a محامي on retainer because on retainer means that you have access to an attorney whenever you need him. هذه نقطة مهمة إنه عندك أنت تقدر توصل للأتورني لللوير تبعك أنت ما بدك إياه لهيدا الأتورني مش ضروري على طول تكون إنه والله في مشكلة عشان هيك بدك محامي. No, it can be for anything. Exactly. ما مش بس هيك it's smart لأنه إذا نحن إذا أنت you have a lawyer on retainer. I just want to explain to you how simple it is. نحن إذا نحن عملنا لك كل شيء from A to Z.
نحن زي نحن we know your business من أوله لآخره. So when you call you say عندي this, I don't have to bring you in, أعمل consultation, أخذ وراء منك. You know, I know exactly what's going on at this point. I know how your business is built. I know the problems. I know even if you need me to review something, this is the purpose of it. واحد بدي لي hey listen, I want to buy another building for this company. عندي هالشركة معك. Can you please review the contract? Can you please talk to their lawyer and try to get me a good rate? This is what you need it for. It's not only for the problems, it's also for expansion. Exactly. For anytime you want to add an employee. يعني نحن, there's a good example is نحن يعني we were also helping another company. They wanted to expand to another store and they needed new employment contracts. This is a good thing you'd have an attorney on retainer for. Right away, we draft up your employment contract, you send it, you're ready to go. Everything is ready to go. Because we know the business. We've been with you the entire time. We already went through the hard trouble of looking through كل شيء وهيك, and we know what you want out of the business. Yeah. That way, يعني it's just quick turnaround. أنا فكر فيها على طول بهذه الطريقة. For you to make money, you have to pay money. 100%. ما فينا نكون بعقلية إنه أنا بدي أعمل مصاري بس ما بدي أدفع مصاري. وكتير مهمة قصة القوانين بهذا البلد، لأنه هيدا حيلا واحد بده يحط راسه فيك. إذا عندك أنت ثغرة قانونية دائما they can come after you and after your business. فلازم دائما نتأكد إنه من الناحية القانونية نحن محميين من كل الجوانب. ومين أحلى من إنه المحامي يكون عنده خبرة بهذا الموضوع لحتى يساعدك تتأكد إنه أنت محمي من الناحية القانونية شخصيا، وأيضا الشركات تبعك محميين من الناحية القانونية. نحن وصلنا لنهاية الحلقة. بدي أخذ كلمة أخيرة منكم. نبلش معك آدم. I would recommend يعني if أنت you want to open up a business, you sit down and you start a business plan. أنت you don't need to have one complete, بس يعني if أنت عندك a general business plan you want to expand عليها, there's a lot of business attorneys in Southeast Michigan and they can help you with it. نحن we can help you with it. I know في plenty in Dearborn they can help with it. And it's not just an exclusive thing. بس يعني if أنت you want to start a business plan is the most important thing you can start with. تمام. مصطفى. أنا بدي أقوله إنه لو أنتم ما عندكم هلا محامي ومبلشين الشركة, it's not too late to get a lawyer. It's always good to have a lawyer just in case something goes wrong. لأنه you never know when you're going to deal with a problem, and it's never too late to ever get an attorney. أنا على طول بقول للعالم whenever they walk into us for the first time, most of the time مثل ما قلت لك من قبل, when they come in they're already facing a problem. And I always tell them these issues. This is preventable. يعني إذا أنت you're fresh in a business, alhamdulillah everything is going well for you, at least look into, if it's not us, look into retaining an attorney just to have control over your business and just to show you what's going to be better down the line. And you're not worried about now, you're worried about 5-10 years من هلا, and that's why it's very important. شكرا لك المحامي مصطفى حويلي والمحامي آدم مرتضى من حويلي مرتضى أسوشيت، موجودين في مدينة ديربون. رقم التليفون للتواصل معهم والحصول على الاستشارة المجانية 313-908-6019 313-908-6019. أكيد الشكر موصول أيضا لكل الداعمين لهذا البرنامج: فرنتشر كينج، يو اس مزاد، اي بي لايتنج سبلايز، تكسبرت، علي بيدون من كلر ويليامز، ماي فيرتشوال اكاديمي، ديربون ادلت اند كوميونتي اديوكيشن، جيفت اوف لايف ميشيغان، وتاب مورجيج كومباني. وايضا الشكر للعاملين في 102.3 اف ام ولكل المستمعين ولكل الداعمين لهذه البرامج. فيكم تعطوا تتابعونا على وسائل التواصل الاجتماعي على فيسبوك، انستغرام، تويتر، تيك توك، يوتيوب، وفيسبوك بالعربي شو الأخبار، بالإنجليزي واتساب ميديا نتورك. إلى أن نلقاكم بحلقات مقبلة من هذا البرنامج وبرامج أخرى. كان معكم حسين هاشم من قناة شو الأخبار. إلى اللقاء. كل مرة بنتلاقى بحدا بيسألنا شو الأخبار. تابعونا كل نهار 4 الساعة 3 لنتناقش ونتحاور ونسلط الضوء على أهم المواضيع اللي بتخصنا كلنا بتجرد وموضوعية. برنامج شو الأخبار مع حسين هاشم كل نهار 4 الساعة 3 على راديو سينا 102.3 FM. تابعونا لتعرفوا شو الأخبار.